حصلت الحادثة اللي هاقول لحضراتكم عليها مات فيها اتوفى فيها 4 وأصيب فيها 2. إحنا بنواجه في مصر مشكلة حقيقية اسمها السير عكس الاتجاه. هل القطر ده مشي عكس الاتجاه؟ لأ، القطر ما مشيش عكس الاتجاه. اللي مشي عكس الاتجاه هو عربية وِنش. أي مزلقان بيبقى اتجاهين، فالاتجاه اللي كان واقف اللي المفروض يبقى واقف فيه العربية الوِنش راحت الناحية التانية ودخلت من الاتجاه الغلط وعشان يعدي المزلقان، فكانت دي النتيجة. عكس الاتجاه بقى يعني لو في إحصائيات وفي أرقام هتقول لنا الكلام ده، هتقول لنا إنه السير عكس الاتجاه ده بقى واحد من أسباب القتل في مصر، وإحنا بنتعامل معاه بمنتهى الاستهانة والخفة في الحقيقة. حادثة زي دي النهارده 4 دفعوا حياتهم تمن للونش اللي قرر إنه يمشي عكس الاتجاه ويعدي برضه شريط القطر. الكلام ده كان في القصية في محافظة أسيوط. إحنا معانا المهندسة هويدا الشافعي رئيس مدينة القصية. برحب بيك يا باشمهندسة. اهلا وسهلا بيك شريف بيه. هو ايه اللي حصل بالظبط يا فندم؟ هو الساعة 4 إلا ربع عصرا كان في عربية ونش مجهزة بونش داخلة، وكان المزلقان قافل. ايوه. فهو دخل من الجانب اللي هو مفتوح. هو اتقال ان الفرامل بتاعت العربية حصل فيها مشكلة، وبالفعل حاولوا يحركوا العربية، تم تحريكها، عدى القطر اللي طالع من أسيوط. في نفس التوقيت كان القطر اللي جاي من القاهرة أسوان، مفيش يعني 3-4 دقايق وهم بيحاولوا يظبطوا وضع العربية، ولكن شاء القدر ان الونش، دراع الونش بالكامل او عمود الونش، ايوه، دخل القطر داخل، اخده في مواجهته، مشي بالعربية بالونش حوالي 2 كيلو على المزلقان لغاية ما توقف القطار. نتج عن ده طبعا وفاة السائق والمساعد. هو كان داخل بالعربية المزلقان له اتجاهين. تمام. صح؟ ايوه. الاتجاهين كانوا مقفولين. بيتقفل الجانب اليمين من كل ناحية، يعني اللي في الشرق واللي في الغرب من الناحية اليمين، من يعني بحيث اللي داخل يمينه مقفول قدامه باتجاه القطر، المواجه الناحية الثانية مقفول قدامه، على أساس إن هو اتجاهين دخول وخروج. هو بقى كان هو دخل من الناحية الثانية المفتوحة، من الناحية اللي هي مخالفة. بس هي مفتوحة من اتجاهه ومقفولة من الجنب الشرقي قصاده مغلق. فالصور وحضرتك بتتكلمي احنا دلوقتي واحنا بنعرض الصور، فالدراع بتاعت الونش هي اللي خزقت القطر بالكامل. بالظبط كده يا فندم، دخلت بالكامل في وش جرار القطر. يعني الصور قدام حضرتك. احنا طبعا كنا على الطبيعة وشوفنا منظر بشع بصراحة، ولكن نحمد ربنا ان برضو باقي الركاب الحمد لله ما فيش حاجة، وان الضحايا هم 3 والإصابة 2، دول اللي كانوا موجودين داخل عربية الجرار. فالحمد لله يعني طبعا أخذنا وقت طويل على بال ما تم فك الجرار ده وانفصاله عن القطار بالكامل، وجاه جرار جديد أخذ القطار اتحرك بيه في الاتجاه البحري، اتجاه ملوي، علشان برضو الطريق كان واقف من ناحيتين. لا ذهاب ولا عودة بالنسبة للقطارات، كان واقف، والعربية طبعا كانت على المزلقان ومعطلة الدنيا. بعد كده طبعا جه الونش بتاع السكة الحديد، حاول يحرك العربية وينتزعها من الجرار بتاع القطار اللي حصل فيه الحادثة، والحمد لله يعني تم ده. وجي جرار تاني سحب الجرار اللي هو متحطم، وتم رفع العربية دي وإنزالها عن شريط السكة الحديد. واتعملت بعض الصيانات السريعه الخفيفه، يعني لان ما كانش فيه ضرر قوي على خط مفهوم. فالحمد لله الطريق ماشي دلوقتي، الاتجاهين بحر وقبلي، الحمد لله ما فيش حاجه يعني الحمد لله. بشكرك استاذه هويدا، باشمهندسه هويدا الشافعي رئيس مدينه القصية في اسيوط. شكرا جزيلا يا فندم على وجودك معانا.